انا نازله البحر يا عمي، مش هتنزل؟ انا هنزل معاك. تعالى هنا. تسمعها فين؟ انت تقعد لازم اغلبك. تعالى. بقول ايه؟ امشي انا بقى عشان اخلص على البضاعه. وانا اكون خلصت عليها انا كمان. ظاهر ان طارق ده شايف شغله كويس. فهلاوي ومدردح جدا وفاهم السوق كويس. حاكم السوق اللي من دول عاوز مفتح، وبيني وبينك لولا طارق ده ما كنتش وصلت للمستوى ده. العب. انت ليه بتهربي مني؟ وههرب منك ليه؟ اول ما بتشوفيني وشك بتغير واجي اكلمك تسيبيني وتمشي. ناديه مهما كان احنا الاثنين كنا بنحب بعض و طارق، الموضوع ده اتكلمنا فيه قبل كده وقفلناه خلاص. ناديه، انا لسه بحبك. ارجوك، انا ست متجوزه وبحب جوزي وجوزي بيحبني، وما عنديش استعداد اسمع كلام تاني.